السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا اخوتي هاد الفخذ شديته وجبدته من الفريغو، وشديت سميتها البلبوله ديال الشربه وخويتها عليه. جبته من الفريغو تحيد ليه داك سميتو وبركت نحك فيه. ها انتم اخوتي حكيتو بالبلبوله، وهاد البلبوله هادي ما عندنا ما نديرو بها، شحال وهي كاينه هنايا. ومني حكيتو وصوبتو وقديتو راني تحك مزيان. ها انتم اخوتي باش ما ننسوش هذيك البلبوله في سميتو في القادوس. درت الصفايه باش تصفي لي هاد، ها انت هي تصفات. ها هو خواتاتي شتي بقات شي حاجة قليله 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 فسميتي ديالو. هاد البلاصة هادي شتيها، هادي غادي نحيدها ساهله وحده بوحده. شتي كيفاش ولا، شتي كيفاش تنقى، شتي كي ولا بلاق، هاو تنقى مزيان. يلا فهمتنا اخوتي، شكرا لكم، السلام عليكم اخوتي. السلام عليكم. انتم اخوتي شي هذاك سميتو هذاك الطرف ديال الدجاج اللي غسلت به، درت ليه الزبدة والبصله باش غنقليه حتى يطيبو نسالو ونوريه لكم كيفاش داير. والحاجة واش تهنينا لا شي اخوتي؟ ها هو غسلتو قديتو حيدت ليه كلشي داكشي ديال سميتو، شتي ها اخوتي. من بعد نوريكم كيجي من بعد، ما غندير فيه لا اقامه لا والو، هكذا غنطيبو صافي بلا اقامه بلا والو، غير بالزبده. هانتوما اخوتي ملي قليت الدجاج وحيدته وجبت الكنور درتو مع الماء طبختو مزيان وخويته في داك الزبدة فاش تقلات الدجاج، خويت عليه داك كنور والماء اللي دار في الكاسرونه وخويته هنايا. ومن بعد جبت الجلبانه، الحك ديال الجلبانه غسلته مزيان وخويته فوق منه، فوق من داك البلول. alors البلول سديت عليه، راه ما درت ليه كامل لا والو. هانتوما اخوتي هذاك الدجاج و البطاطا تيكمل الطياب ديالو مع البطاطا. داك البطاطا كتجي بنينه. علاش انا ما وريتكمش اخوتي كلشي؟ على حقاش هانتوما شتي كيف هذا الطياب ديال الشيل. هانتوما شتيها. غنزيد واحد الحاجة في راسكم، هادشي راه كنصاوبو كنقول يا ربي ما يدخل شي واحد يدور غدين. الا دخل شي واحد لقاني كنطيب وشم هاد الريحة ما يخرج من هنا تياكل كلشي ويخلي نجاتو خالتكم نجات والحاجة يخليونا بلا عشا. هذا راه فيه عشا وغدا. فهمتينا اخوتي؟ ملي غي يتقلى شوية نزيدو شوية التقليه، وغادي نجبد داك الجلبانه من نحط الجلبانه في الطبسيل ونحط هذا فوق منه c'est tout. هادشي اللي كندير ما فيه والو، هادشي ما فيه والو. ومن بعد اللي بغى الاقامة يديرها لراسو. كاين دوك الساشيات ديال الاقامة فيها كلشي، فيها الكمون البزار كلشي، اللي كل واحد شنو بغا يدير داكشي اللي بغا صافي كنخليه يطيب. السلام عليكم اخواتاتي. ها انتم اخواتاتي شفتوا راه درت، نسيت ما قلت لكمش، درت فيها واحد القوقه. شتي القوقه فين هي؟ راهي القوقه قطعتها دابا راه وكحات بركة عليها، حيت الا دابت ما كتجيش زوينة. ندفع عليها نتوكح ندفع عليها. هذا حتى هوايا غير بالزبده بلا زيت، غير بالزبده c'est tout. ها هو تقلى البطاطا مع عرفتوا شنو كيدار فيه؟ الا بغيت نزيد يعني نقادو مزيان، نقادو ديال الطياب واعر، وهو ندير ليه. جوز مارينو، ما نعرفش شنو هو جوز مارينو بالعربيه، ماشي الشيح، ماشي je sais pas، ما عرفت، ما نقدرش، ما نعرفوش بالعربيه. تيكون في الجرادي وتيكون في ديك اسم الورقة ديالو رقيقه وطويله. شتي دابا هادشي صافي برك عليه هكا شي شويه. ملي صوبت العشاء غادي ننزلو ان شاء الله، ربما غادي نوريكم كيفاش. الا عندي البلاصة ديال الفيديو، ما عنديش البلاصة ديال الفيديو. المهم هذا هو الطياب ديالو، ما فيه لا اقامه لا والو، الاقامة كتحرق سميتو. اللي بغى يدير الملح صافي لا غير، حنا ما كناكلوش الملح. شي كتولي حاجة ملي تتقلى ما فيهاش الاقامة، حيت الاقامة راه كتحرق سميتو. وبالزبده بلا زيت، علاش ليه بالزبده؟ حيت الزبدة ما كتبنن الحاجة وكتقليها مزيان، ما كتحرقهاش، ما تكثرهاش حتى هي، راه الا كثرتيها كدير حتى هي الخدمة اخرى، كديرش هاد الخدمة هادي. voilà كتشوفي دابا هادشي كله طاب ما شاء الله. ها انتم خواتاتي، شتي اجعل البركة. يلا السلام عليكم.